النهاردة هنعمل الكفتة المشوية بالجبنة الموتزاريلا السايحة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عايزة اقول لكم طعمها خرافة، ولا هتفك منك ولا هيحصل اي حاجة. معانا نص كيلو من اللحمة المفرومة، بيكون فيها نسبة دهون زي ما احنا شايفين كده. نحط عليها معلقتين من البصل المفروم، ونكون مصفينه او عصرينها كويس من المية، يعني تفل بصل بس. وملح وفلفل، معلقة صغيرة من الملح وربع معلقة من الفلفل ومعلقتين من البقسماط. وكمان هيكون معانا بيضة. هنخلط كل المكونات ديت كويس جدا مع بعض، ونعجنها بايدينا كويس قوي لحد ما كل المكونات تمتزج بالشكل ده. شايفين؟ هنحطها في التلاجة شوية وبعد كده نبدأ نصبعها. الموضوع سهل وبسيط وكمان لذيذ. هقول لكم كمان نوع الجبنة اللي احنا بنستخدمها عشان تطلع بالمطة دي. انا استخدمت جبنة الحمد، بتبقى صوابع كده. دي بتبقى احلى وليها المطة بتاعتها رهيبة جدا وطعمها حلو قوي. شايفين؟ بتبقى بالشكل ده كده. ممكن تحطيها زي ما هي، ولو هي كبيرة شوية ممكن تقسمي الصابع مثلا نصين او كده. انا بستخدمها في حاجات كتير وبصراحة بتديني مطة حلوة وطعم كمان حلو. هنجيب كيس تلاجة، هنفتحه نصين، هنحط نص تحت وهنحط قطعة من الكفتة، وهنحط عليه بقية الكيس او كيس بلاستيك تاني هنحطه فوق، ونبتدي نفردها بين كيسين بايدينا بالشكل ده علشان تسهل علينا الفرد، وان احنا نلفها كويس بالجبنة من غير ما يخرج الحشو منها. زي ما انتم شايفين هنفردها كده بايدينا كويس جدا، واحنا حاطين الكيس البلاستيك دوت. وبعد كده هنبتدي نحط قطعة الجبنة ونقفل عليها الجنبين كده بالشكل ده من هنا ومن هنا علشان الجبنة ما تخرجش، ونبتدي نلفها رول ونضغط. طبعا الكيس بيسهل علينا كتير قوي في اللف، ونضغط كده بالشكل ده واحنا بنلف بحيث ان هي تبقى متماسكة تماما ومقفولة من كل الجناب، ونضغط عليها كده من الجنبين. بعد كده بنمسك طرف الكيس اللي تحت ونضغط بايدينا على الكفتاية، بيبتدي الجزء اللي فوق يتحرك معانا كده عشان تدينا شكل الصباع الكفتة يكون كويس. شايفين بالشكل ده كده؟ ممكن نعملها بالشكل ده وممكن نعملها مدورة كرات كده. هوريكم برضو نعملها ازاي. شايفين؟ مقفولة تماما، مفيش فيها اي جزء مفتوح ولا اي حاجة. هوريكم واحدة تانية عشان تعرفوا بتتعمل ازاي. هي الطريقة سهلة وبسيطة قوي، وعايزة اقول لكم الريحة بتاعتها وطعمها رهيب رهيب يعني. نوع من التجديد، صنف حلو. ممكن نعمله على السفرة بتاعتنا. واكيد الولاد كمان هيحبوه عشان خاطر الجبنة الموتزاريلا السايحة اللي جواه. زي ما احنا شايفين كده، قفلنا من الجنبين، حطينا قطعة الجبنة، قفلنا من الجنبين، ونبتدي نلفها كده واحنا بنضغط عليها بالكيس كده بمنتهى السهولة. نقفل من الجناب، اهم حاجة ما يكونش فيه اي جزء من الجبنة خالص باين. ونبتدي بقى طبعا هي كده بتبقى تخينة، نبتدي بقى نعملها رول كده اهوت بشويش على الطبق او حاجة نلفها علشان خاطر تبقى تدينا شكل الصباع الكفتة تكون ارفع من كده، ما تبقاش تخينة بالشكل ده. بصوا، بنسحب الجزء اللي تحت الكيس اللي تحت وبنمسك بالطرف اللي فوق. اتمنى تكون الطريقة واضحة وسهلة بالنسبة لكم. اهو انا كده عملتها لكم بايدي تاني عشان تكون واضحة كده. بنشد الطرف، بنمسك بايدينا ده وبنحرك بس الجزء اللي فوق، ونبتدي نقفل لو في اي جزء فيها متفتح او في اي حاجة مش مقفولة. وممكن نرولها كده على البلانش او الرخامة او اي حاجة احنا بنطبق، اي حاجة احنا بنعمل عليها، ونقفل اي جزء احنا بنشوفه يكون مفتوح. طبعا احنا بعد المرحلة دي
هنحطها شوية في التلاجة حوالي ربع ساعة او نص ساعة. ممكن في المرحلة دي تفرزيها، ممكن طبعا. هنعمل باقي الكمية كلها ونبتدي نحطها في التلاجة. انا حطيتها في التلاجة حوالي نص ساعة بس، لكن انتي في المرحلة دي ممكن تعمليها تفرزيها وتسيبيها جاهزة تطلعيها على الشوي على طول. ده صنف من الأصناف اللي ممكن نعملها فروزن، بتبقى حلوة برضو جدا. طيب لو ما عندناش الجبنة الصوابع دي، لو في نوع جبنة موتزاريلا كويس انتي عارفاه، ممكن تحشي جبنة موتزاريلا، ممكن تحشي جبنة تشيدر، ممكن ميكس زي ما تحبيه. بس انا حبيتها بالنوع ده. يعني ممكن برضو جبنة موتزاريلا عادي اللي هي المبشورة العادية، مش لازم قطع. دي لو احنا عايزين نعملها كرات زي كده برضو بنعملها ونحط فيها قطعة الجبنة. هنسخن الجريل كويس جدا على النار، اهم حاجة تبقى سخنة كويس جدا. بصوا شايفين بتبخر ازاي؟ حطينا دهنة زيت خفيفة وابتدينا نحط الكفتة على الجريل. نتأكد بقى ان ايه لما نسمع صوت التش اللي احنا سامعينه ده. شايفين سامعين الصوت ده؟ اول ما بنحط كده قطعة الكفتة بنسمع الصوت ده، معنى كده ان الجريل كويسة وسخنة. بتبتدي تاخد علامات على طول الشوي، علشان خاطر الجريل طبعا سخنة. بنقلبها بقى على كل الجوانب لغاية لما تستوي تماما. بس احنا لما نقلب جزء لازم نكون متأكدين ان هو اتحمر، يعني بلاش نقلب فيها وهي نية. لما الجزء يطبع ويتحمر وياخد العلامات دي كده بتاعة الجريل، نبتدي نقلبها على الجزء التاني. بصوا بقى، دي واحدة كنت فتحتها، عايزة اوريكم بقى الشكل بتاعها. افتح لكم واحدة دلوقتي تاني. دي المدورة اللي احنا عملناها. بص المطة بتاعتي للأسف الكاميرا ما جابتش معايا المطة لحد الآخر، بس هي عايزة اقول لكم كانت يعني المطة بتاعتها كانت جامدة جدا وطعمها كان تحفة. بلاش نحط بهارات كتير، انا هنا مستخدمة لحمة بلدي، فانا بحب احس بطعم اللحمة، مش بحب يكون فيه اي بهارات في الموضوع. ملح وفلفل كفاية جدا، هتحسي بطعم الكفتة وطعم اللحمة، يبقى طعمها حلو. لو حابة تحطي بهارات كفتة دي طبعا اختياري، بس انا عن نفسي مش بفضلها. دي طبعا بتبقى حاجة بترجع ليكي يعني. بصوا يعني صباع الكفتة، بصوا زي ما هو، زي ما حطيناه، زي ما شلناه، مقفول زي ما هو، مفيش اي حاجة خرجت بره. بصوا بقى الجبنة سايحة ازاي. يعني رفعت ايدي فوق جدا وللاسف الكاميرا ما جابتش الجزء اللي فوق ده. كان نفسي تشوفوا معايا المطة قد ايه، بس انتوا شايفين طبعا الجزء اللي نازل قد ايه. ففعلا يعني كانت المطة بتاعتها حلوة جدا. اشوفكم في وصفة جديدة وفان فود. باي باي.